السلام عليكم، مساء الانوار، مساء الفل، مساء الياسمين. ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة، ان شاء الله يا ربي كامل تلقاكم الفيديو تاعي تكونوا في احسن حال وفي اوسع بال يا رب العالمين. ان شاء الله تكونوا بخير اخواني اخواتي. اليوم جيتكم بروتين فيه خرجه، فيه دخله مشتريات، فيه recettes ما شاء الله، يعني متنوع من كل شوية شوية، من كل حاجة شوية. قبل ما نبدا كلامي، قبل ما نبدا الروتين تاعي، نقولوا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. صلوا وسلموا عليه في قلوبكم اخواني اخواتي، هكا باش ربي يبارك لنا في الوقت نتاعنا. اول حاجة هي هاد الخرجه تاعي، كنت انا والزوج، عطيتكم هكا مقتطفات من ولاية قسنطينه، هادو ازقه قسنطينه العريقه، السويقه القسنطينيه، هذه منطقة يقول لها السويقه في ولاية قسنطينه، كاين سويقه بزاف في ولايات اخرى. هذه سويقه تاع ولاية قسنطينه، اروقة قديمة جدا ما زالت على حالها بالتراث نتاعها وبالبنيان نتاعها. قداه من وحده اللي تقول يا جوجو صوري لنا سويقه توحشناها، parce que يعني ما فوتش منها بزاف، كيما نقولوا ما عنديش قضيان هنايا بزاف، وثاني ما عنديش خدمة هنايا، خدمتي شوية الفوق في البطحه، خدمتي ولا قضياني في la rue de France، في سان جون، هادو هما البلايص اللي نروحوا لهم بزاف. sinon من في السويقه اني ما ندورش بزاف، ولكن تعمدت اني نجي نفوت منا بما انه كان معايا الزوج، قلت والله je profite l'occasion ونجي نضرب طله على السويقه. قضينا منها شوية وصورت لكم شوية. اعتذر كنت ما عرفتش نصور بزاف، ماشي ما عرفتش نصور، وانما كنت تعرفوا كي نكونوا برا مع الزوج، بركي بركي تصاور حي علينا تليفون ناس تشوف فيا ما نعرفش، هبلني. وكي تفوت يقول لي ايه غير صورتي لهم الرود هذا منك وغير صورتي منه، نقول له يعني انت مشيطني ومشرقني ومن بعد جاي تقول لي كون غير صورتي لهم. لا علينا، المهم شوية قباط، شوية زعاف، شوية تشعشيع لبرا والحمد لله. المهم الانسان ما يوصلش لكبيرة وخلاص، تقابضه وفيها فيها، قال لي قلت لك فيها فيها، تخنزير مداير قراع عنها في الدقيقة هذه. المهم على بالكم والله راني ندير في المونتاج ونتفكر في النهار هذا، النهار هذا وقديمة البنات. انا قلت لكم كنت مريضه شوية وصورت لكم بزاف des vidéos من قبل، ولكن كي مرضت ما قدرتش ندير الاخر، ما قدرتش نخدم montage، d'accord؟ على هذه شوية درت شوية تاخرت في les vidéos. هذا الفيديو كان قبل ما نروح عند اختي، الفيديوهات هذوك اللي رحت فيهم عند اختي، d'accord؟ المهم نتوما، المهم انا نحط لكم les vidéos ما نخليكمش وخلاص. هنا تعمدت اني ندير شوية تسريع في الفيديو لانه كانوا الناس بزاف، خفت الناس كان ما يحبش، enfin هذه حرية شخصية اكيد، ولكن الحمد لله مانيش نصور فيهم يعني عمدا، ومانيش نصور في الناس déjà راهم البرا، ما تعديتش على خصوصياتهم لداخل هكاك، وما يحقليش اني نصور وجوههم. كاين اللي ما يحبش، كاين اللي اكيد كل واحد حر في روحه، هذه حاجة مفروغ منها. اعتذر برك مرات ما نقدرش ندير ال flou للدنيا بكل برا، surtout برا كي نكون نصور ما نقدرش ندير flou للغاشي بكل لانه l'image تروح. هنايا كنت عديت يعني خرجنا من السويقه. شوفوا النهار هذا درت انا وياه البلاد كامل، ما خلينا سان جون، ما خلينا ال marché تاع سان جون، ما خلينا هذا ال marché تاع دار الشرع، ما خلينا السويقه، rue de France كامل، طريق جديدة برك ما درناهاش كامل، طلعنا شوية للقصبه. المهم درناها ميله ومليانة. وقضينا شوية ماشي بزاف. زعما المرة النهار هذا كنت شوية عيانه، شوية قلقانة، شوية مريضه. قال لي روحي. وانا نحب نمشي، انا التحواس تاعي نحب نمشي برا، التحواس تاعي ما نشتيش انا طوموبيل ومنا، نشتي هكا تحواس على رجليا، نشتي نتمرمد يا اختي، ما نعرف على روحي واش بيا. برك واحد النقطة حبيت نوجه ليها. أول حاجة تحية للجميع، الناس كامل، خواتاتي كامل اللي بعثوا لي في ال privé، بزاف منكم اللي تبعتوا لي تقولوا لي يا جوجو ذكري اسمنا ذكري منا. والله صدقوني انا ننسى كي نجي نخدم المونتاج، مرات نكون برا، مرات نكون في الدار، مرات اسمع ما نقدرش نكون متفكره جميع اللي وصيتوني. المهم تاكدوا باللي اللي قالت لي دعي لي على الذرية راني دعيت لك، واللي قالت لي دعي لي على الزواج راني دعيت لك والله من قلبي، واللي قالت لي دعي لي على الرزق والفرج والله راني دعيت لك، واللي مغبونه في حياتها ومهمومه والله دعيت لك. كامل كامل خواتاتي راني دعيت لكم، باش ما تقولوش جوجو ما ديرش علينا. برك عذروني ما نقدرش نتفكركم كامل بالاسم، ولكن الدعوة شتو في الدقيقة هذيك نقرا ال message تاعكم نتوما اللي تراسلوني في التيك توك ولا في الانستغرام، والله صدقوني راني ندعي لكم sur place، بعد نقلب عينيا لربي سبحانه بقلب خالص وبنيه خالصة، وندعي لكم بكل بكل كل كل يعني من كل قلبي يعني تاع الصح. المهم لا علينا، برك اعذروني كما قلت لكم ما قدرتش نذكر اسماءكم. هنايا راني منين لهنا من تحت اوتيل سيرتا من لورا هنايا هذا ال vue منا تاع القناطر تاع قسمطينه. المهم لا علينا، كاين ناس بزاف يحبوا يشوفوا هاد المناظر، خاصة الناس اللي قراو هنا، اللي عندهم la famille هنا، اللي جاية عروسه هنا، اللي كانت تسكن هنايا ونقلت، اللي واللي كامل تقولوا لي جوجو ولا غير نحبوك نتفرجوا عليك من برا. انا دركا راني روحت، راني مروحة، روحت وصلت للدار واح ونشارككم مشترياتي. السلام عليكم، واخيرا وصلت للدار. شوفوا مع الراجل الزوج الجزائري يجري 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 يجري، والله تقول ندير في الماراثون، سباق الماراثون. شريت بعض المشتريات، اروح نقول لكم واش شريت. OK بداو بهذه، بسم الله. bon هذا شريته، هذا ال papier aluminium اللي يجي خشين تاع ال cuisinière، باش نغلف به ال cuisinière تاعي. من وقتها وانا نقول نشري. شريت ثاني هذه بلاره تاع الزجاج باش ندير لكم فيها زيتون مرقد. راني حابة ندير لكم وصفه تاع الزيتون مشوي، الزيتون اللي يكون مشوي. bon شريت ثاني هاد السليلات الصغيرين نسحقهم في salle de bain، نحط فيهم واحد les trucs هكا تاع الدوش. وشريت هادو كبار، هادو راح نديرهم للخضره. شريت زوج، ندير واحد بصله واحد بصله واحد بطاطا، ونحطهم تحت الخزانة تاعي تاع الماعن تاع الكوزينة. هذا coton-tige وهذا الاخر gel douche. voilà بسم الله. هذا شريتهم من حانوت واحد هكا. وهذا المتر تاعو بقداه 25,000. رمزي بقداه شرينا الومنيوم؟ 25 ولا 15؟ متر 25. هذه بلارة 48,000. هاد والله ما على بالي، هذه normalement ب13,000 الوحدة. هذا ثاني 13,000. هادو في زوج ب26,000، وهادو بالك الوحدة ب25,000. هادو السلل، لا ما خفتش نكذبها، وحدة ب25,000. OK واش شريت هنا؟ شريت هذه، كانت خاصتني طابليه تاعي تاع الخدمة، كانت خاصتني. voilà نعتها لكم، طابليه تاعي بيضة برك تاع الخدمة، لانه تاعي فزدت وما حبيتش نجيب نغسلها، قلت حتى نخرج ونشري. voilà المئزر الابيض يشهد. voilà هذه شريتها ب100. 120. هذه شريتها ب120 تاني من البلاد. مقدرتش نصور لكم كلش، على بالكم كان معايا الزوج، كنت نجري منا نجري من هو يزار بالخطوه تاعو فيها ثلاثة بتاعي. راكم تعرفوا عقلية الزوج الجزائري الكريم. Bon، شريت هذا ال basket، شريته لولدي 200,000. Voilà، يدير به sport العشية في تاع المدرسه. عنده ال souliers تاعو تاع sport تاع الستاد اللي يونطريني به، ولكن هذا تاع القسم. ان شاء الله يزيدو برك. هذا هو وصلت، هو مازال ما كانش. Bon، شريت منا، شريت هادو الروطب، هادو اللي يجيو روطب، هادو نخليهم لل lavabo حاشاكم و les toilettes. نحب نجرها بهذا الرطب لانه ما يجرحش. Par contre هذاك الحرش اللي نشريوه الوحدة مش عارفه وحده ب 8000، هذاك يجي حرش كما نقولوا يجرح اللافابو، يكحلو يزرقو. Voilà، وشريت هذه تاني، هذه اول مرة حنسيها، نسيه ونقول لكم. هذا جاي كيما l'Ajax، هو فيه الصابون بعد استعمال بدون صابون، اسمه فيه هو الصابون بعطر الليمون، هو بعد فيه الجر. حنسيه ونقول لكم. شريت تاني هاد les parfums تاع حاشاكم تاع les toilettes، شريت زوج، وحده خزامة وحده تفاح. D'accord، OK. واش شريت هنايا؟ شكاير عرام وتراتيق شوية برك والمصروف بزاف سبحان الله. شريت brosse à dents جديدة ليا. على بالكم brosse à dents لازم مرة على مرة نشريو نبدلو. هي شريت طابليه. قولي لي صحة لك. حالك. يعيشك ماما. عايشك. يعيشك، كي تكبري نريشك ونطيشك. Bon، هادو مخللات شريتهم زيتون. حنعاود لكم الطريقة مع اني مصورتها من قبل، او كل شيء كاشطه. يا يزيد يقيس لي الطابليه، ما يدريش العبد. ندير لكم زيتون مرقد المشوي، درته لكم من قبل في القناة ولكن الوصفة قديمه، راح نزيد نعاوده لكم. بس لا هذه. ايه طرشي، هادو كامل مشريين. هذه البصله مع شوية خضرة ونعت لكم الطريقة كيفاش يندار. هنايا واش عندي؟ هنا شريت شوية كبده الدجاج وشريت شوية تاع les escalopes، هادو تاع كوزينه. OK، زيتون والاخر هادو تاع كوزينه. وهادو المشتريات، والله يا هذا الطريطيق اللي مانيش صارفه 800 الف كي والو. زيدي نعسي. مع غدي والله الله مع قلشت اليوم الزوج. ايه هادوك خليهم حتى نكملهم ونعتلهم. D'accord، هاي voilà، مازال هادوك غدوه ان شاء الله كي نكمل كلش. خليهم ما يشوفوش، يشوفوا كلش. هذا شيء. خلي برك ما تشوفيش. ما تنعتي لهمش، ما تنعتي لهمش، نعتو لهم حنايا كلش. وشريت هذا، هو هذا. واش راح نديرو به؟ راح نديرو به حفلة. واش اسمها؟ قولي يا واش حنديرو بها؟ Soirée pyjama. يا سعدي يا سعدي، تعرف لي وش بيه صبعك؟ شافي شافي الدواء الاحمر، ارتاحت يدك. حندير به soirée pyjama. هذا شريته انا بصوالدي. الله يبارك. شريت هذا تاني. Pink pink pink. خلي هذا الفيديو تاع وحده نعاودك، ما صورت لهمش. Rose، كلشي في ال rose، تام في ال rose. شريت حلاوي. مازال نزيد نقضي، كي نقضي ونكمل تاع soirée pyjama وندير لكم فيديو رائع. حلاوي في ال rose. كي ندير هذا الفيديو وحده، صبري على خلطتي لهم هادو وحدهم. ان شاء الله كي نكمل قضيانهم، ما لقيتش حوايج وراح ليا الحال والزوج غلب وقال لي هيا نروحوا، donc على هادي جيت. هذا خليهم تفوش مع هاد الحلاوي والشيبسات، ولكن هذا هو القضيان تسمى les nécessaires اللي شريتهم. هزي la veste تاعك. هادو هما مشترياتي، شوية برك تاع كوزينه. لقيت les escalopes. مشترياتي. ها les escalopes لقيتو 65,000. الكبده ب100، الكيلو تاعها ب100. ومنا شريت شوية هادو شوية زيتون، شوية مخللات، هادو دوك ندير لكم بهم فيديو باذن الله. هادو هما مشترياتي تاع نهار اليوم. هيا باركوا لي كي شي طابليه فرح. انا خرجت على basket ليا في ال noir، ساعة ما شريتش، ما لقيتش ليا اللي ساعدتني. عجبني هذا لولدي قلت نشريه له، مسكين ما عندوش تاعو تقطع له. تاعو تقطع له. وشريت هادو كانوا خاصين لي لولو عندها هه. voilà هادو بعض المشتريات شاركتكم خواتاتي. يلا نروح نكملوا الفيديو تاعنا. هنا صراحة ديتكم معايا الكوزينة، صورت لكم هذا الطبق بكل صراحة، صورت لكم هذا الطبق وصفة تونسية بامتياز، ولكن جاني الفيديو طويل بزاف، فايت 20 دقيقة، وانا ما نحبش نطول عليكم في les vidéos بزاف باش ما تملوش مني، ما تملوش من صوتي ومن هضرتي وتكعريري لوك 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 لوك. donc على هذه كوبيت لكم هذا المقطع. الوصفة راح تلقاوها باذن الله في الفيديو المقبل، راح نشارك معاكم الطريقة هذه باذن الله. برك انتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله، ونحط لكم الوصفة باذن الله. كان هذا هو الروتين تاعي، كان متنوع، فيه خرجه وفيه recettes، ولكن ال recette كي لهنا جيت نخدم المونتاج لقيته طويل بزاف، سمحولي بصح وعد مني la prochaine fois ان شاء الله حنبارطاجي معاكم هذه الوصفة. انا ما بقى لي غير نقول لكم اخواني اخواتي ما تبخلوش عليا بال like صراحة، لانه قناتي راهي محروقة بزاف بزاف، محقوره يخا. بقاو على خير. اليوم والله كما يجيو الاخر الصيف نديكم من الحمام تشوفوا شوكولاتة دبي، نديكم من الحمام تشوفوه مليح، نديرو الشمع خلاص. هاي السلام عليكم، ما تديروش عليها بنتي صغيرة.